ازيكم يا حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في فيديو جديد من قناتي اتفرجوا وجربي مع ام كريم. طبعا انتوا عرفتم من عنوان الفيديو انا هتكلم معاكم النهارده عن ايه. انا هتكلم معاكم عن فكرة ازاي تغسلي المواعين في غسالة الملابس. بجد انا شفت الفكرة دي يعني انتشرت في الفترة الاخيرة دي بطريقة رهيبة جدا على اليوتيوب وكل اللي يشوفها يروح يقلدها ويعملها. بس انا شايفة ان هي فكرة زي كارثة ومصيبة لينا كلنا. ازاي هنغسل المواعين بتاعتنا في الغسالة بتاعت الملابس؟ بجد بجد يعني انا مش متوقعاها، فحبيت ان انا اعملها معاكم عملي قدامكم واحدة بواحدة. وحابة برضك ان انا اجربها انا عن نفسي. يعني المواعين اللي في الحوض دي مواعين الغداء، حاجة بسيطة جدا، ما فيش مواعين. انت لو بتغسلي الاطباق بتاعتك اول باول، يعني بعد الفطار بعد الغداء بعد العشاء، طول ما انت بتطبخي بتغسلي مش هتحسي خالص بالمواعين في المطبخ نهائيا. ولو انت مثلا بتزهقي من وقفه المطبخ افتحي قران جنبك وانت واقفه المطبخ، اقفي اسمعي له. انت لو ركزتي معاه وسمعتي القران هتلاقي نفسك خلصتي شغل المطبخ في ثواني من غير وقت ولا مجهود خالص، وهتستغربي انت خلصتي ازاي بسرعه. يعني انا شايفه ان الفكره بالنسبه لي ان هي فكره فاشله خالص. ازاي يعني انا على ما احط في الغساله واملى الغساله ميه وارجع انشف واشيل واحط واعمل، انا اكون غسلتهم في ثواني، مش في وقت كتير ولا حاجه. وازاي اغسل؟ يعني هما بيقولوا ان الغساله دي بيستخدموها للاطباق بس. طيب اللي يخليكي تجيبي غساله ملابس تستخدميها للاطباق؟ طب ما تجيبي غساله اطباق مباشره. هي الغساله بتاعت الاطباق الفايده منها ان هي بتغسل بميه مغلي، يعتبر مغليه، ميه سخنه جدا، وفيها فرش وبتنضف، وفيها زي مطبقيه بتحط فيها الاطباق ما بتخربطش ببعضها ما بتتكسرش وبتنضف. اما الغساله العاديه ايه اللي هيضمن لك ان الاطباق اتغسلت والدهون كلها راحت منها ومفيش فرش مفيش حاجه بتغسل؟ ازاي يعني؟ انا مستغربه ازاي ان هي تغسل. فانا عايزه اوريكم دلوقتي وبرضك يعني انت عندك غساله ملابس، ازاي تستغني عن انت تغسلي فيها ملابسك وتستخدميها للاطباق؟ بجد انا شايفاها فكره فاشله جدا. الاطباق يعني احنا لو بنغسل اول باول زي ما قلت لكم مش هتاخد معانا وقت ومجهود خالص. انا مش ضد غسالة الاطباق، غسالة الاطباق ماشي كويسه جدا وعمليه، بالعكس هي الافاده منها ان هي بتشيل اي بكتيريا في الاطباق وما بتخليش فيها اي بكتيريا خالص عشان هي بتغسل بميه مغليه. وانت ممكن تستعملي الخطوه دي بان انت بتجيبي طبق كبير، بلاستيكيه كبيره، وتحطي فيها الميه المغليه والخل وبتغسلي فيها بالصابون، بس تكون يعني تقدري ايدك تستحملها، وبكده بتطهري الاطباق بتاعتك وميكونش فيها اي بكتيريا خالص نهائيا. زي ما انتم شايفين انا دي الاطباق بتاع الغداء، انا يعني مش هطفاها بس هشطفها معاكم مره تانية بالشكل ده. شطفاها كده بس لكن هي ما اتغسلتش بفرشه ولا حاجه بالشكل ده. وهاخدها في مصفى زي المصفى دي كده، وهحط الاطباق دي وهحط معاها الكوبايه، وهحط برضو معاها المعالق كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. وهاخدها دلوقتي معاكم ونروح نعملها في الغسالة ونشوف الفكرة دي فعلا صح ولا لا. انا مش عايزة اكون يعني بكذب اي حد. في قنوات قالت ان هي فعلا بتنظف كويسة، وفي قنوات طلعت اعترضت على الموضوع ده. فانا عايزه اتاكد من الموضوع ده. يعني مش كل ما هنشوف فكره لازم ان احنا نجربها ولازم ان احنا نجري نعملها، لان بجد دي كارثه ومصيبه لا قدر الله. ممكن تقطع سلوك في الغساله، تبوظ المروحه بتاعه الغساله، تعمل يعني لا قدر الله ممكن تعمل اي حاجه. فانا هعملها معاكم دلوقتي. انا بصراحه خايفه على الغساله بس هعملها معاكم علشان اشوف ايه الفكرة من الموضوع ده. ولو ان انا شايفة ان غسيل المواعين ما بياخدش وقت خالص ولا بياخد تعب ولا مجهود. زي ما انتوا شايفين انا جيت هنا على الغسالة. يعني بصراحة انا خايفة على الغسالة بس هجازف واعملها معاكم. انا حطيت كده شوية مية صغيرين زي ما هما بيقولوا، ما المية ما تكونش كتير. وهدور وهحط فيهم الصابون السائل كده، اي نوع انت بقى بتستخدميه. وهحط
الاطباق كده في الغسالة زي ما انتوا شايفين، وهبدأ اشغل الغسالة. زي ما انتوا سامعين الصوت رهيب جدا. انتوا سمعتم الصوت الدربكة؟ الدربكة الصوت دي اول حاجة تحرق الموتور او تبوظ المروحة بتاعة الغسالة. هسمعه لكم تاني، بجد صوت رهيب رهيب. لا بجد انا مش مستغنيه عن الغساله بتاعتي زي ما شفتم. الصوت رهيب، يعني الصوت ده يقضي على المروحه وعلى الموتور بتاع الغساله من اول ما يعني من اول استخدام. انا خايفه على الغساله بعد اللي انا عملته ده. هي فعلا طلعت رغاوي من الصابون، ممكن تكون لفت الاطباق عادي في الغساله، بس فكره معلش هي فكره فاشله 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 بجد. انا مش بعيب على حد، بس انا لو انا عندي الغساله انا استخدمها لملابسي احسن، ما استخدمهاش في حاجه زي دي نهائي. انا عايزه يعني اعمل نفسي وما اتعبش نفسي، خلاص احاول اوفر من مصروف البيت لغايه ما اقدر ان انا اجيب غسالة اطباق. لو انا تعبانه ومش قادره اغسل الاطباق، فانا اجيب غساله وما بوظش غساله الملابس بالشكل ده. انتوا سمعتوا الخربطه؟ الفرق ان غساله الاطباق فيها مطبقيه بتحط فيها الكوبايات والاطباق والمعالق. وانا دلوقتي هطلع معاكم الاطباق من الغساله عشان انتوا شايفين دي كده الاطباق تقريبا ما فيش حاجه اتكسرت. هشوف برضك لسه في اطباق في الغساله ولا لا. قدامكم اهو خطوه بخطوه. لا في حاجه كده اتكسرت اهي زي ما انتوا شايفين. اقسم بالله دي مكسوره في قلب الغساله دلوقتي. هي ما اتحطتش لسه في النشافه وما لفتهاش 10 دقايق ولا حاجه، ده هما ما كملتش دقيقه. شايفين؟ انا هطلع لكم بقيه الطبق ده كده ممكن تأذينا وتعورنا اهي. لا بجد استنوا ثواني، انا خايفه اساسا. شايفين؟ لا ده كسرت الطبق بطريقه كتير، قطع كتير. ده شكل لسه في الغساله. انا هصفي الميه دلوقتي قدامكم في الحوض علشان نشوف بواقي الكسر اللي في الغساله. لا يعني انا كنت زعلانه ان انا بقول ان هي فكره فاشله، بس بجد هي فكره فاشله فعلا. هي ممكن تدفع في الاطباق البلاستيك الميلامين وممكن تكسرها كمان، اما هي لسه ما اتحطتش في النشافه وطلعت متكسره بالشكل ده. اقسم بالله دي مكسوره زي ما انتوا شفتوا كده في قلب الغساله. انا خايفه. انا شايفين ان انا دورتها ما يكملش دقيقه، بقيت شغاله واوقفها قدامكم. بجد ما كنتش اتوقع ان هي هتبقى كده. انا صفيت كده شويه من الغساله، احط ايدي تاني وادور. انا خايفه لا اتعور. شايفين باقي الطبق؟ شايفين الطبق اتكسر؟ ولو لفيته بقى 10 دقايق ما بعيد مع بقيه الاطباق هيبقى المنظر عامل ازاي. شايفين الطبق اتكسر كام قطعه؟ لا بجد دي كارثه ومصيبه رهيبه جدا جدا. الفكره دي خطر جدا على اولادنا، ان هم ممكن تكون بنت لسه متجوزه جديد وحابه تجرب الفكره دي. بجد يعني انا حبيت اجربها، مش علشان انا عايزه اغسل الاطباق في غسالتي، عشان اشوف دي فعلا حقيقه ولا لا. بجد فكره فاشله. انا يعني مش عارفه اقول لكم ايه. بجد انتوا لازم تشيروا الفيديو ده لاعلى مستوى، علشان بجد انا مش عايزه عليه لايكات ومش عايزه عليه مشاهده. انا عايزه الفيديو يتشير علشان اي حد شاف الفيديوهات التانية بجد يعرف ان هي خطر جدا ومصيبه كبيره. انتوا ممكن تستخدمي الحركه دي في
الاطباق الميلامين، الاطباق البلاستيك. اما الاطباق الازاز والكوبايات دي حاجه خطر، انا مش هحطهم في النشافه طبعا. زي ما انتم شايفين النشافه بتاع الغساله، بس انا مش هستغنى عن غسالتي. بجد بجد فكره مش عارفه اوصفها لكم ازاي. فكره غلط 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 ان انتوا تنفذوها. اتمنى ان انتم تعملوا لايك للفيديو، لايك كتير للفيديو علشان يوصل لناس كتير، وشيروه. بجد الفكرة دي مش عجباني خالص. انا مش بعيب على اي قناة نهائي نهائي من اللي نزلوا الفيديو ده، يمكن هم شافوه بنظرتهم ان هو كويس، بس انا شايفاها ان هي فكرة مش كويسة خالص خالص. انتوا شفتم انا لسه ما حطيتوش في النشافة وما لفتوش، ما يكملش دقيقة في الحوض بتاع الغسيل واتكسر طبق. امال لو كنت لفيته كمان شوية كان زمان حاجات تانية اتكسرت، وممكن دلوقتي يكون وقع ازاز في الغسالة. انا بجد خايفة على الغسالة. اتمنى ان انتوا تشيروا الفيديو. وبجد يعني انا عملت الفكره ومتردده ان انا انزل الفيديو دلوقتي بعد ما شفت الموقف ده. بس انا هنزلها علشان خاطر اي بنت مبتدئه لسه في حياتها وحاولت تعمل الموقف ده، انا بقول لها لا ما تعملوهوش. انا جربته بجد من الفضول. انا كان عندي فضول اشوف ايه النتيجه، بس النتيجه بجد نتيجه وحشه جدا جدا، كارثه ومصيبه على بيوتنا. اتمنى ان انتم ما تجربوش الفيديو. انا كل فيديو بقول لكم جربوه، اما الفيديو ده لا، انا بقول لكم ما تجربوش الفيديو ده نهائي نهائي نهائي. فيديو الطريقه دي فاشله خالص. معلش ان كنت طولت عليكم في الفيديو، وكان نفسي على فكره ان انا انشف في النشافه، استخدمه في النشافه، بس انا مش مستغنيه ان انا ابوظ النشافه. زي ما انتم شايفين ان هي استانلس كمان. يعني الاطباق اول ما هتمشي فيها هتتكسر خالص، وهتدخل ازاز في الاخرام بتاع النشافه، وممكن تقطع سلوك او حاجات من دي في الغساله. فانا مش مستغنيه عن الغساله بتاعتي. بجد بجد انا بقول لكم ما تجربوش الفكره دي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.